بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وإمام مملكتك وأوس حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتندد بتوحيدك لعين الوجود والسبب في كل موجود عين أعياء لخلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.